إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله وراقبوه، فالتقوى سبب للخير والثواب والنجاة من الشر والعقاب. قال تعالى: ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. عباد الله، إنهم صنف عجيب من الفقراء والمحتاجين، فهم يسترون حاجتهم كما يستر أحدنا عورته. إنهم المتعففون عن سؤال الناس وطلب ما في أيديهم. ويكفي التعفف شرفا أن الله نوه بعفته مع غفلة الناس عنه. قال عز وجل: يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا. قال عليه الصلاة والسلام: ليس المسكين الذي ترده التمرة والتمرتان والأكلة والأكلتان، ولكن المسكين المتعفف الذي لا يسأل الناس شيئا ولا يفطنون به فيعطونه. والتعفف عن أموال الناس سبب لكسب مودتهم والسلامة من مقتهم. قال عليه الصلاة والسلام: ازهد فيما في أيدي الناس يحبك الناس. قال ابن عبد البر رحمه الله: في هذا نهي عن السؤال وأمر بالقناعة والصبر. وقال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: أعظم ما يكون العبد قدرا وحرمة عند الخلق إذا لم يحتج إليهم، ومتى احتجت إليهم ولو في شربة ماء نقص قدرك عندهم. وقبيح بالعبد المريد أن يتعرض لسؤال العبيد وهو يجد عند مولاه كل ما يريد. الله يغضب إن تركت سؤاله، وبني آدم حين يسأل يغضب. ومن فوائد التعفف حفظ ماء الوجه من الإراقة والمهانة. قال عليه الصلاة والسلام: لا تزال المسألة بأحدكم حتى يلقى الله وليس في وجهه مذعة لحم. وفي الحديث الآخر: إن المسألة كد يكد بها الرجل وجهه. قال ابن القيم رحمه الله: المسألة في الأصل حرام، وإنما أبيحت للحاجة والضرورة، لأنها ظلم في حق الربوبية وفي حق المسؤول وفي حق السائل. ومن فوائد التعفف قطع المنة وعلو الهمة، وأما إذا مد يده للمسؤول فقد صار أسيرا له. قال عليه الصلاة والسلام: اليد العليا خير من اليد السفلى. قال ابن بطال رحمه الله: وفيه ندب إلى التعفف عن المسألة وحث عن معالي الأمور. قال ابن تيمية رحمه الله: كلما قوي طمع العبد في فضل الله قويت عبوديته له وحريته فيما سواه، كما أن طمع العبد في المخلوق يوجب عبوديته له، كما قيل: استعن عمن شئت تكن نظيره، وأحسن إلى من شئت تكن أميره، واحتج إلى من شئت تكن أسيره. ومن فوائد التعفف تحقيق المطلوب في الدنيا والآخرة، فإن من أصابته فاقة فأنزلها بالله فيوشك الله له برزق عاجل أو آجل. قال عليه الصلاة والسلام: من يتقبل لي بواحدة وأتقبل له بالجنة. قال ثوبان رضي الله عنه: أنا يا رسول الله. فقال صلى الله عليه وسلم: لا تسأل الناس شيئا. فكان ثوبان رضي الله عنه يقع صوته وهو راكب فلا يقول لأحد ناولنيه حتى ينزل فيأخذه. ومما يعين على التعفف الصبر والقناعة. قال عليه الصلاة والسلام: من يستعفف يعفه الله، ومن يستغني يغنه الله، ومن يتصبر يصبره الله. ومما يعين على ترك المسألة الجد والعمل وترك البطالة والكسل. فاحرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز. قال صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده لأن يأخذ أحدكم حبله
فيحتطب على ظهره خير له من أن يأتي رجل فيسأله. قال ابن حجر رحمه الله: فيه الحظ على التعفف عن المسألة والتنزه عنها، ولو امتهن المرء نفسه في طلب الرزق ولو لاقبه المسألة لم يفضل ذلك عليها. ومن أسباب التعفف عن السؤال معرفة حقيقة الناس، فإن من تشحذه فهو شحاذ مثلك. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. ومما يعين على التعفف التوجه إلى الله بالدعاء، فإن من دعاء النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. قال النووي رحمه الله: العفاف هو التنزه عما يباح، والغنى هنا الاستغناء عن الناس وعما في أيديهم. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإنه ينبغي على المسلم أن يتحرى المحتاجين الصادقين. قال علماء اللجنة الدائمة للإفتاء: إذا غلب على الظن أن السائل من أهل الزكاة أعطي منها وإلا فلا، لكن إذا ادعى السائل الفقر وأنت لا تعلم حاله فلا بأس بإعطائه من الزكاة إلا أن يكون قويا، فقل له كما قال صلى الله عليه وسلم لمن سألاه الزكاة وقد رآهما جلدين أي نشيطين قويين: إن شئتما أعطيتكما، ولا حد فيها لغني ولا لقوي مكتسب. والتسول من الناس بلا حاجة ذل في غير موضعه، فإن كل خير بيد الله لا بيد العبد. ومفتاح الخير هو الدعاء والافتقار، فاطلب حاجتك من خالقها الذي لا يأتي بها إلا هو. قال ابن رجب رحمه الله: اعلم أن سؤال الله دون خلقه هو المتعين عقلا وشرعا، وذلك أن سؤال الله عبودية عظيمة لأنها إظهار للافتقار إليه، وفي سؤال المخلوق ظلم لأنه عاجز عن جلب النفع لنفسه، فكيف يقدر على ذلك لغيره؟ قال عز وجل: ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها، وما يمسك فلا مرسل له من بعده، وهو العزيز الحكيم. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، واكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اجعلنا أغنى خلقك بك وأفقر عبادك إليك، وأغننا بالافتقار إليك ولا تفقرنا بالاستغناء عنك. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، ووفق ولي أمرنا وولي عهده لما تحب وترضى، وخذ بناصيتهم للبر والتقوى. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانتين. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا، فأرسل السماء علينا مدرارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.